اليوم وصفتنا ان شاء الله باش تكون كيكة التفاح بالكريمة. نتمنى تعجبكم الوصفة، وما تنساوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة. يلا نبداو بسم الله بالمكونات. كيكة بسيطة نبداو بها. عندنا زوز بيض، حبتين بيض. نبداو بسم الله. البيض لازم يكون على درجة حرارة الغرفة. هذوما 2 حبات بيض. حطينا العظمتين، نحطو نفة ملح، وهذيا باش نكيلو بالياغرت. هذه واحد حبة ياغرت طبيعي 125 جرام. نكيلو بها السكر، باش نكيلو بها كل شيء. نكيلو بها السكر، هذايا احنا السكر هذايا 125 جرام. كيل ياغرت دقيق ما يعادل 170 جرام. وعندنا ملعقة كبيرة خميرة مرطبات، من بعد باش نخلوهم. ملعقة كبيرة ما يعادل 13 جرام. عندنا فانيليا ملعقة، يا اما سكر فانيليا والا فانيليا سائلة. نحطو هدية حبة ياغرت طبيعي او فاني كيما تحبوا. نكيلو لهنا. هذه 120 ملي زيت، يعني نقص صباع. نخلو الدقيق والبيكنج باودر متاعنا. أربعة وعشرين سنتي عملناه بالزبدة أو الزيت وشوية دقيق. نصبو الخليط اللي عنا الكل. بعد باش نحضرو الكريمة متاعنا. اللي بالكريم باتيسير بالجاهزة. هذه الكريم باتيسير الجاهزة التونسية. عندنا نص لتر حليب، هما كاتبين لك 3 إلى 4 مغارف. أنا باش نعمل 2 مغارف سكر. وكيس، الكيس هذايا كما قلنا بتاع ملعقتين كبار كاسترد جاهزة. حاولنا قسمناها بالوقت احنا باش ما يتحللناش ونعملوا له القارص. اخر حاجه حاولنا نقسموه هو اللي يحب يعملوا باللون يعملوا 10 قارص باش ما يتحالش. يلا نخليو الكعبه هذيا ونشوفوا يكفينا ولا. هذه ملعقه شوية كذا كذا مزيد.
وهذا المول بتاعنا نحطه بشوي بشوية، ما نخافوش ما يغطسش. وهذا داك ما يسالش. عنا معجون مشماش مع شوية تونة ماء، نحاولوا نلمعوا بها الكيكة بتاعنا.